قصيت ticket ب1000 ليرة، راح ادخل بيه المتحف الاسلامي. هسه حاليا قصينا الوصل، تشوفون اللبس العثماني كليته، هاي المجوهرات العثمانية، وهذا النقش الكوفي القرن السابع، القرآن الكريم بالفترة الأموية. هاي كلها من حضارتنا، حضارة وادي الرافدين، كلها آثار تابعة لحضارة وادي الرافدين. كل المقتنيات اللي تشوفوها هي تابعة للدولة العثمانية. هذا السجاد القديم التابع للدولة والحكم العثماني، وهاي أقدم القرائن بالعهد العثماني والعباسي. هذا هنا أقدم مفتاح للكعبة المشرفة، أقدم كسوة للكعبة موجودة بهذا المتحف. وهذا غطاء باب الغربي للمسجد النبوي بالفترة العثمانية، بيبان أثرية بالفترة السلجوقية. ايش تعرفون عن الفترة السلجوقية؟ كتبوا لي بالتعليقات. كل المقتنيات والآثار اللي شفتوها هي تابعة للدولة العثمانية. بالمناسبة تابعوني وراح.